أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال بني إسرائيل كم آتيناهم من آيات آتيناهم. بينات مم. آه، آتيناهم من آيات بينات ومن يبعد ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Right. زين للذين كفروا حياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة أمة واحدة. يا أمة. كان كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين مم. له النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس في فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاء या फिर थोड़ा गुस्सा करे मिम بعد ما جاء मिम. من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم يم فهدى الله بينهم. آه، يغين बगयम, ये बगयम है ना, बग एक्चुअली असल में जब हमारे पास बा से पहले बगयन, ये नून की जो साउंड है, नून साकिन आ जाए तो हम मीम पे कन्वर्ट करेंगे, तो बगयम बैनहुम कुन्ना भी होगा वहाँ पे. ठीक है, ठीक है। वहदल्लाहु الذين آمنوا बग وما اختلفوا فيه. بغ بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلا إله إله. إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا تدخلوا الجنة ولما يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مست مستهم البأساء والضراء ونلزلوا وزلزلوا. وزلزلوا حتى حتى يأكل الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. نصر ألا إن نصر الله قريب. نصر الله. ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى واليتامى واليتامى. واليتامى والمساكين وابن इधर السبيل होगा वब्न السبيل. والمساكين وابن السبيل
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. اوكي. كتب. كتب عليكم كتب عليكم القتال كتب عليكم القتال وهو كرء لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، كل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة والفتنة أكبر من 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 القتل. من القتل، ولا يزال ولا يزالون ولا يقاتل يزالون. ولا يز ولا يزالون يقاتلونكم حتى يارو حتى يردوكم عن يردوكم. دينكم يردوكم يردوكم. ये عن دين या जबरिया रा दल पेशरुद यरुद यरुदुकुम. يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدي منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هابطت أعمالهم أعمالهم في الدنيا والآخرة أعمالهم في الدنيا أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين حجروا وج- وجاهدوا. وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله، والله غفور رحيم. يسألونك عن ال... عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس، وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل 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 العفو. قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. ويس ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا فاعتزلوا الناس فاعتزلوا النساء في اعتزلوا محيط النساء. آهي. فاعتزلوا النساء في محيط، ولا في المحيض. تقربوهن في المحيط، ولا تقربوهن حتى ولا يطهرن تقربوهن. هن. ولا تقربوهن ي- ي- حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من فأتوهن. فأتوهن
فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساء نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا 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 آه، وقدموا وقدموا مم. وقدموا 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 أنفسكم لأن لأن و- لأنفسكم. وقدموا لأنفسكم very good. واتقوا واتقوا الله واعلموا أنكم أنكم ملكوه أنكم ملكوه ये है, وبشره देखिए ये थोड़ा मुश्किल है. अन्नकुम मुला मुलाकूहु. أنكم ملاقوه हम्म. وبشر المؤمنين हम्म. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا तबर्रु. وتصلوه أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يو لا يو آخذ لا يؤاخذ. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن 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 يؤاخذ يؤاخذكم. ठीक है. ولكن يؤاخذكم بما كسبت हम्म. قلوبكم हम्म. والله غفور رحيم.